صحا شحال من بنت داروا بحالي. انا عيد ميلادي نهار الحد، نهار فاتح فبراير عيد ميلادي. غادي نكمل ان شاء الله الرحمن الرحيم 35 عام. يا سلام على الايام. بديت معكم كانت عندي 25 عام ولا ما 24 عام، ايوا دازت 10 سنين طايره. المهم، والله العظيم الا الدلو اكثر برج متمرد، لا يحب القيود، ما عندوش مع شي واحد يزير عليه ولا يقيده ولا يحكم عليه ولا يخدم عند شي واحد ولا. المهم، راه حنا تما، راكم تم. او الغزالات ديالي، درت هنا واحد ال top ما نعاودش ليكم، درتها باللحم، بطاطا وجلبانه وخيزو، المرقه ديال المغرب. ايوا دابا راه تنتسناو فيها الطبخ. هانتوما، درتها باللحم ديال البقري ودرت معاه البصله والكرافس وقليت داكشي، قليت اللحم وحيدته، وعاد باش داك المرق، داك الزيت اللي بقى فين قليت اللحم، قليت فيه الكرافس والثومه والبصله وداك الجدر تا هو تاع الكرافس وال poireau، تتعسلو، زدت عليهم مطيشه ديال الحك، تتعسلو مزيان. عاد باش رجعت زدت اللحم وزدت المرق، تا طاب اللحم شي 2 سوايع ونص هو تيطيب. عاد باش زدت دابا الخضره. هادشي غناكلوه حنا والسيدة الجميلة التي لا تاكل. وهنا درت هنايا، انا غنديرهم دابا يطيبوا. درت القرعه، الحمص، البطاطا الحلوة والبطاطا الاخرى، غنشعل عليهم يطيبوا مزيان. ومن بعد هذيك الثومه غنشدها نعصرها وغنزيد عليها. ما عرفتش واش تاكل يوغورت. لا، يوغورت من مشتقات الحليب ما غتاكلوش. ويلي نسيت. المهم، غنعطي لها الخضرة هكاك، ودرت ليها شلاضه ديال الافوكادو. وهنايا درت الشلاضه والمناضه. درت هنا شلاضه بالافوكادو وال maïs، وصايبت كلشي باش نجلس مرتاحه. ما ديوش على ثلاجتي البنات، ثلاجتي عامرة بالدخشيش، خاصها تخميله. صباح الخير وصباح النور والسرور والثلوج. جبت جوليا المدرسة، مسكينة تتقفقف. يا سلام يا سلام. Morgen. أوه. وانا ماني دوني. او الغزالات ديالي، لاباس، بخير؟ راهي انت fa venire la diarrea. Ah, Thailandia, Transstentati. الله يعطيني الصبر مع هاد الدري، غيخرج ليا العقل. فيه الجوع تاني، تيطيب، فطر وتغدى وباقي فيه الجوع. او الغزالات ديالي، غنمشي نشري الماء ونشري الدجاج، بغيت نديرو مع الكوري اليوم والروز. كل نهار تقضيه يا لطيف، تنسى نص الحاجه، تنبقى نشري وداكشي المهم تنساه. هذه هي قاعدتي. المهم، البارح ناض واحد الصداع ما بينه وبين بنته، لحقاش بنته اللي جات عندنا العشاء، بنته وراجلها وبنتها. ايوا ناض الصداع، بقاو تيتناقشوا على الفلوس. ناري، الفلوس يديروا المشاكل في العائلات. لا يخلينا من هادوك تيربيو الكبده على الفلوس، على الفلوس. عطيتك قدا وقدا داك الشهر درت، تيعاونها. راه انا تنقول لي عاونها، اقسم لكم يمينا كون ما انا تنقول لي عاونها ما يعطيها الريال. انا تنعرف ليفيا، تنعرفو مزيان. كون ما انا اللي تنبرك عليه، تنقول ليه لا ما عاونتيش تبا، شكون اللي بغا يعاونها؟ والله ما تشد الريال. المهم، اللي دار شي حاجة يديرها في سبيل الله. انا ما عزيزش عليا المحاسبه. عطيتك، درت لك، فعلت لك، دركت لك، ما عزيزش عليا المحاسبه. وتنبقى ندور في ليفيو، تنقول ليه راه بنتك، لحقاش راه باها، ما يمكنش انايا نشردهم من باهم ونرجع انني ما نسواش. ودابا ولات تتعامل معايا مزيان لواحد الدرجة ما تخيلوش على تعامل ولا تتعامل معايا، ولا تتعامل معايا مزيان، ماشي بحال الاول. في الاول كانت التعامل ديالها ماشي زوين. دابا ما عرفتش واش التعامل ديالها غير ولا هكا، لحقاش عرفاتني بانني انا انسانه ما كنضر حد، ولا تدير بحال هكا. ما عرفت اختي، والله ما نعرف، ما نقدرش انايا نميز بنادم. ما عنديش زعما ديك القدرة انني نقدر نميز بنادم اشنو باغي بالضبط. ولكن التعامل ولا مزيان والاحترام، وقالت لي نجي نعاونك في الرحيل، نجمع معاك الكراطن، ملي تبغي ترحلي نخوي معاك الدار. زعما ما عرفت. عرفتوا باش قالت لي البارح؟ قالت لي منين يكبر لوحي في دار العجوزة وسيري عيشي حياتك. ناري على هضره كي دايره. قلت له انا غنقدر نلوحو. قالت لي سير عيش حياتك، غافصك في حياتك هاد السنين كامله. قلت لها لا، انا ما نقدرش ندير شي حاجة بحال هكا. قلت لها يبقى معايا تيموت وما عرفنا شكون السابق. قلت لها لحقاش الواحد يقدر يمرض يقدر. قلت لها، قالت لي ولكن انا تنهضر معاك logiquement. زعما راه اش غنقول لكم، لحقاش هما لايحين امهم. ليفيو كان مجوج بواحد الالمانية كبيرة كبيرة عليه ب10 سنين، راه كبيرة دابا عندها فوق 80 عام، ومسكينه كاريه بوحدها وعندها واحد الفرمليه كتجي كتعالجها وداك الشيء لحقاش مريضه، ولايحينا ما مسوقينش ليها. وكيحسب لهم واش حتى حنا بحال هكاك غادي نديرو حتى حنا بحال هاد الطريقه، غير يكبروا اللحوم في دار العجزة ونمشيو حنايا نعيشوا الحياه. ناري زعما بنادم oui. يلا كمل ساعديني فرحي بولدي. Decide voi, non vado domani a scuola e sto a casa o vado a scuola perché non c'ho per niente di Non voglia. Vai a scuola، غدا عندك Nee, ich امتحان. schwänze Schule, ich schwänze Schule. Nee, du schwänzt nicht. Doch, قال لك غدا ما نمشيش للمدرسه، عنده امتحان. Faccio هو malato. تيقرا. قال لك غدا غندير راسي مريض. No, no. Ich mach No. krank. Nein, nein, nein. ال système ديال القراية في الطاليان راين، ال système ديال القراية في الطاليان صعب من المانيا. مازال المانيا تيخلي لهم متنفس فين يتنفسوا، اما الطاليان تتعاود ليا اختي راه بزاف. كل نهار مسكينه التمارين مع ولدها، عرفتو قهرها قهرها قهرها، كل نهار كل نهار كل نهار كل نهار، وبزاف ديال التمارين. البنات اللي في الطاليان يكونفيرميو ليا واش بصح هادشي، يعني تابعهم. يعني. يعني الغزالات ديالي، قولوا لي شكون اللي فيكم كتاخذ الكولاجين، شكون اللي فيكم بدات كتاخذو، كيفاش جاتها النتيجة ديالو في هاد الشهور هادي اللي كتاخذو فيه. عرفتو ما تيخليش الوجه يطيح، ما تيخليش الوجه يترهل، زوين. الضفران راه ما نعاودش ليكم، ها نتوما شوفوا راه طارت ليا الصباغه، ولكن الضفران بالبيوتي اللي فيه تيقصاحو الضفران، تيقصاحو تيطوالو بالزربه، الشعر ما تيبقاش يطيح بالزنق اللي فيه وبالبيوتي اللي فيه. تيعطي نتيجة زوينة لحقاش فيه vitamine C، محفز ب vitamine C اللي تيخلي ان الكولاجين يتادابتا لينا مع le corps ديالنا ويعطينا نتيجة ويتفرز لينا في الجلد، شي حاجة اللي زوينة بزاف. المهم الكولاجين اللي كناخذ انا ديال Gleimie، راكم عارفين. اللي كتاخذوا فيكم تكتب ليا في التعليقات كيفاش جاها بكل صراحه. ودابا نرجعوا للموضوع ديال قبيلة على حساب بنت الشاب بلال. المهم بزاف ديال البنات قالوا لي ديري attention اكرام، ديري ردي البال، راه تتقرب منك على مصلحتها، غير بعديهم عليك. شوفوا نصيحة مني انا والله العظيم، غير دير الخير ونساه، تيرجع لك، تيرجع الخير تيرجع لك. مني كتصرفي طاقة الخير كترجع لك بال double. ما كنديرش انا شي حاجة منتظره من الطرف الاخر انه زعما يكون معاه الاخذ والعطاء. انا هيا خود ما تعطينيش، يعني غير عطيني غير ال calme وما ديرش ليا المشاكل في حياتي. لحقاش كانت تحراش شحال هذا وكان بزاف ديال الحوايج. راه نهار عطيت الكلب راه ناضت عليا واحد الصداع، راه ما نعاودش لكم. داك الكلب اللي كنا مربيين، عارف واش تعقلوا ولا ما تعقلوش، راه كنت عاودت لكم في ستوريات المشكل اللي وقع، راه واحد المعيور سمعت، راه ما نعاودش لكم. اليوم مشروبات الطاقه، قلت لكم البنات ديالي، قلت لكم البنات اليوم الغزالات ديالي، كي داز نهاركم؟ انا داز اي مع رايان وهذيك المرافقة ديالو، بقينا تنتعاودوا. من بعد ديتو عند باه، شريت ليهم ما ياكلوا، وصلتو عند باه، غيدير ال training، غيرجع تاني لل training لحقاش قطع واحد المدة ما بقاش يمشي تريني، ودابا غيرجع يتريني لحقاش غلاط. راكم شفتو قداش ولا غلاط وربى الكرش، ما نعاودش ليكم شحال تياكل البنات. راه ولدي وقالت امي رانا تناكل في لحمي، ولكن اختي راه تياكل ما ياكلو 6، تياكل بزاف، تياكل تياكل تياكل، تينوض مع الليل ويطبخ. قتلني قتلني عا ب la spesa، كل يومين تمشي نتقدى، كل يومين تمشي نتقدى. جا فترة المراهقة اش غنديروا ليه؟ قال هذاك تياكل عرزق ابوه، حنا مالنا؟ عندي الشامبينيون، عندي البصله. شوفوا ايدي، كنت نخرج مع جوليا التمارين وتنمسح بالقومه، قلم الرصاص كله وسخ ليا صبعاني، ما علينا. عندي ال champignons noirs، عندي الثومه، البصله، وعندي les Spätzle. بالنسبة للبنات اللي في المانيا غتلقاوهم في الثلاجة les Spätzle، حدا البلاصة فين تيحطوا. العجينة ديال البيتزا والعجينه المورقه، تيكونوا les spätzle freschi. انا نوريهم لكم لحقاش بزاف ديال البنات تيشوفوهم وما تيعرفوش يستعملوهم. انا غنوريكم اليوم واحد الطريقه. هادو ايا spätzle، هذه واحد les pâtes fresche تيداروا. انا نوريكم الطريقة ديالهم ساهله. ملي غنبغي نطيبهم غنوريكم الطريقة سهلة مهله وتتجي يا سلام. هي راه bombe ديال les calories، يعني اللي دايرة الريجيم، اللي باغا ترقاق ما تدوش حداهم، ولكن الوليدات الصغار يا سلام. اليوم جاو الكراطن تاني، جاو ثلاثة الكرتونات. ما بغيتش نوريكم لحقاش الشعيبيه تتحيح، بغيت نوريكم زعما داكشي شريت، ولكن اختي لا تتحيح عليا، تتفرج ليا في الستوريات. Hör auf bitte mit deinen Füße. Pass bitte auf. Setz dich gerade. تتحيح عليا، تدير ليا، بقات تبقى قالت لي الله يعطيك والله يفعل ليك الا باقا تشري الشرويط، راك غطرح لي وكي غديري الشرويط. لهذا ما وريتكمش اش شريت اليوم. المهم شعيبيه رانا ما شريت والو، على الكراط نجاو. مشروبات الطاقه، مشروبات الطاقة اختي، Red Bull. اليوم شربت العاديه. عرفتوا شحال فيها ديال les calories؟ انا زعما رانا باغا نضعف، غنضعف غنبك، ما بقيتش ضعافيت صافي، بحال تبلوكا ليا ثاني ال métabolisme. خاص نرجع نشرب الكوارانا، هي اللي تتحرق، هي اللي تتخليك تقلل الجوع وتتخليك تحرقي السعرات الحراريه. المهم ضفراني نين عرفتوا البنات، واحد القصوحيه ولات فيهم، واحد القصوحيه فيهم وتيطوالوا بواحد السرعة راه ما نقولش لكم. راه ما تناخذش البيوتين extra، البيوتين اللي في الكولاجين اللي تنشرب كافي انه يقصح لك ضفران، ولاو تيقصاحوا وما بقيتش ندير الضفران، ولاو تيقصاحوا. بنتي تتحماق على الاناناس، العصير ديال الاناناس، ولكن الاناناس frutta ما تتاكلوش، تعزلي لها العصير. جيبي كاس. قلت لكم البنات البيوتين ماشي تاخديه extra، الا خديتي الكولاجين المناسب راه تيكون فيه البيوتين وتيكون فيه الزنك وتيكون فيه vitamine C، يعني تضربي عصفورين بحجر واحد. ولاو قاصحين، وليت غير بغيت زعما نطولهم شوية يبانو زوينين، وليت غير تنبردهم دابا. مرة كنت نقطعهم بالمقص عادي، العظيم الا واحد القصوحيه فيهم ما نقولش لكم، قاصحين قاصحين قاصحين. ايوا الكولاجين راكم كتعرفوا، الكولاجين كنشرب انا ديال قليمي، زوين رائع، تيعطي نتيجة، تيبان لك في وجهك، تيبان لك في حنيكاتك، تيبان لك في la peau ديالك. كولاجين زوين راكم عارفين. والحديد راه تيطلع لكم الطاقة بواحد الدرجة ما تتخيلوش، ديك السخفه راه ما تتبقاش. الحديد ديالهم راه واعر، اللي فيه عنده نقص في الحديد ياخذو، زوين بزاف. ما خلايزه بيتا ديالي les ingrédients، كنحتاجو الثومه، البصله، الزبده، ال Schlagsahne، ايا spätzle، champignons. غنديرو الزبدة والزويته بلديه بحال عمرت القرعة، وغادي نشحرو فيها الثومه والبصله، وغنشحرو فيها ال champignons تيتشحرو مزيان. وغنحتاجو المرق ديال végétal ديال الخضرة، مرق ديال الخضرة عادي كنور، تزيدو فيها الماء وصافي كتمرقوا بها صافي. شوية من البزار، شوية الملحة صافي. الملحة قلوا منها لحقاش غنديرو كنور مالحة ساهله مهله غنوريكم. وعندما يتشحر البصل نضيف الشامبينيون وتنشحروهم مزيان، yummy yummy. فيهم الطياب yummy yummy. راهي انا هادشي هو اللي تيعجبو في الماكلة. الغزالات ديالي تنديروا الامنتالر محكوك، هذا درنا فيه القشده الطريه وزدنا شوية ديال كاس ديال الماء في القشده. المهم كل قشده طرية تتعمروا كاسها بالماء، تتبدا بحال هكا تختار. كنزيدو الامنتالر وكنزيدو البصله محكوكه من الفوق حتى تتسالى الطياب، كنزيدو هاد Röstzwiebeln. جولييتا rühren rühren rühren. Schau mich an. Was machst du? كانت تبكي ضربها خوها. Ja, gib jetzt her. هانتوما، ولكن اللي دايرة الريجيم لا يليق بها هذا الطبق، لانه bombe ديال ال fromage و bombe ديال القشده الطريه، فيها 31% ديال ال Fett ديال الدسم، يعني اللي دايرة الريجيم ما كنصحهاش. هو الطبق. كنزيدوا البصله، البصل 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 البصل. هاد البصله هادي تتجيبو knusprig اختي، knusprig. ها هي الغزالة ديالي. غسلت دابا واستعملت My Secret. شحال هذا ما هضرت لكم على My Secret. My Secret للمنطقة الحساسه، اللي عندها حساسيات من les gels intimes. هذه راه عبارة على رغوه، هذه c'est une mousse، mousse كتجي بحال الرغوه، كتغسل.